فيديو النهارده بقى هحتفل فيه معاكم ان انا جبت الطواجن دي. انا شفت الطواجن دي وعجبتني قوي. طواجن فخار من اللي هي بالغطا بتاعها. جبت اتنين من الحجم الصغير وواحد من الحجم الكبير، شكلهم حلو قوي. فقلت بقى فيديو النهارده هنجرب فيه الطواجن دي مع بعض. حطهم بس ثواني. هنجرب فيه الطواجن دي مع بعض، هنعمل فيها كده كام اكله حلوه. فتعالوا نجرب الطواجن دي ونشوف هنعمل فيها. اول حاجه كده جبت حاجه صغيره حطيتها على النار، حطيت فيها معلقه من السمنه البلدي. انا مستخدمه هنا سمنه بلدي بقري. وبعدين نزلت فيها بقطع اللحمه اللي عندي، مقطعاها قطع صغيره شويه مش كبيره قوي علشان ما تاخدش وقت في السوا. وبعدين سبت اللحمه في السمنه كده. اول ما بدات تغير لونها بدات ان انا اقلبها. وبعدين بدات اضيف عليها البهارات، رشه كده من السبع بهارات، ورشه من الفلفل الاسود، عود واحد بس من القرفه، وواحدتين كده بس من الحبهان، وكام ورقه من ورق اللورا، وقلبتهم وحطيت عليهم كوبايه ونص ميه ورشه من جوز الطيب، وغطيتهم وسبتهم لحد ما يستووا 3/4 سوا. بعد كده جبت طاسه حطيتها على النار، فيها نص معلقه سمنه وعليها شويه زيت، وحطيت فيهم نص كيلو من البصل مقطعاه شرايح، وعليهم رشه ملح ورشه فلفل اسود، وفضلت اقلب فيهم لحد ما بداوا ياخدوا لون غامق شويه ويتبلوا. وبعد كده طفيت عليهم وركنتهم على جنب. بعدين جبت طاجن حطيت فيه معلقه من السمنه البلدي ودهنت بيها الطاجن كويس كده من الجوانب ومن تحت. وبعدين حطيت فيه كوبايتين من الرز مغسول ومنقوع، وبعدين صفيته حطيته في الطاجن، وحطيت عليه شويه من السمنه البلدي وشويه من القشطه. دي قشطه بلدي انا مجمعاها من وش اللبن. وفضلت اقلب الرز كويس في السمنه والقشطه، وحطيت عليه كمان رشه فلفل اسود، وقلبتهم لحد ما اختلطوا ببعض كويس. بعد كده بدأت اوسع كده زي فراغات في النص، وحطيت فيها كام حتة من اللحمة اللي احنا عملناها بعد ما بقت 3/4 سوا. وبدأت احط الرز عليها من على الوش كده واسوي الوش كويس. وبعدين جبت لبن، كمية اللبن اللي انا غليتها، وحطيت فيها شوية من السمنة البلدي ومقدار الملح على قد كمية الرز. وحطيت عليه اهم حاجة الرز يبقى فوق المية، قصدي تبقى فوق الرز بمقدار عقلتين صباع كده، يعني ضعف كمية المية اللي احنا بنحطها في العادي الرز. وحطيت شوية من القشطة على الوش ودخلتهم الفرن. لما عملت الطاجن كانت اللحمه خلاص دخلت في السوا، فجبت الطاجن تاني صغير وحطيت فيه مسحه بسيطه كده، دهنه بسيطه كده من السمنه البلدي برضو، وحطيت فيه اللحمه بالصوص بتاعها اللي نزل منها، وعليها البصل اللي انا كرملته، وقلبتهم مع بعض كويس. وحطيت بقى ملح اللحمه وشويه من الميه، لان انا ما كنتش حطيت ملح اللحمه خالص طول فتره السوا دي، انا ما كنتش حاطط لها ملح، فحطيت الملح في الطاجن. ظبطت الملح بتاعها وغطيتها بورق فويل ودخلتها الفرن تاخد باقي الربع اللي باقي لها من السوا. وبعدين اشيل ورق الفويل واسيبها تاخد وش. ولما لقيت الاكل نواشف كده قلت اعمل شويه ملوخيه، فكان عندي شويه شوربه لحمه في التلاجة، طلعتهم وحطيت عليهم شويه من الكزبره ورشه فلفل اسود وشويه ملح. ظبطت الملح بتاع الشوربه وحطيت طماطميه صغيره خالص مبشوره. وجبت كيس ملوخيه كان عندي، واول ما دابت نزلت عليها بالطشه، كانت توم وكزبره، حطيتهم في شويه سمنه صغيرين. اول ما لونهم اتغير حطيتهم على الملوخيه، وبعدين كمان نقلتها في الطاجن. ودلوقتي اقدر اقول لكم فيديو النهارده خلص. عملنا مع بعض طاجن لحمه بالبصل ورز معمر وكمان ملوخيه، وجربت معاكم الطواجن الجديده. جربوا الفيديو ده، جربوا الاكلات اللي عملناها في الفيديو، ويا رب تعجبكم. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في قناتي على اليوتيوب.